يا مين يا ولدي؟ حالي يا امه اخويا عادل. مين يا ولدي؟ انا مين يا ولدي؟ مش هبيع، انا قلت مش هبيع يا كفره، مش هبيع. انا اقول لك كلمه خلاص يا ربنا، انا هجيب لك حقها تالت ومتلت، والارض دي يا ولدي خاف عليك يا ولدي، والله العظيم هجيب لك حقها تالت ومتلت. الحمد لله على سلام. يا وحش الخواجه قصقص ولودانه، مات الخواجه ومن يركبه غيره. شاهين يا بيت، يا بيت انت ويا شاهين. يما مين الناس اللي جايين علينا دول؟ احنا مالنا امال جاي ورايح يا بنتي؟ خلصي قبل المغرب ما يدي علينا، خلصي. ولا عارفه مين دول انا، شكلهم داخلين علينا يا بنت. استني شوف مين دول، اصبري كده، استني يا بنت، شكلهم جايين علينا احنا. اودي يا بنت انت وهي مكانك زي ما انت، ما حدش فيكم يتحرك اما نشوف مين البلاوي الجاي علينا داخل علينا دي. والرب غطاهم. مرام ايه؟ راسي يا بنت. بيت. هما كلمتين والرب غطاهم واكفلي خشمك. النهارده تسلمي الارض بالفلوس اللي احنا بنقول عليها. يا مش هبيع. يا ناس مش هبيع. يا كفره مش هبيع. يا ناس مش هبيع. قلت مش هبيع. وبينا عاد. ازاي يعني؟ مش هبيع. انا قلت مش هبيع. يا كفره مش هبيع. انا اقول لك كلمه خلاص. على رحمت لي يا وحش الخواجه قصقص ولودانه، مات الخواجه ومن يركبه غيره. يا بوي يا بوي على رحمت لي يا بنتي، وينك يا عادل يا ولدي؟ ايه يا عادل نويت يا ولدي؟ اه يما برضه خلاص اللي في راسك في راسك. هعمل ايه طيب يما؟ انت عارفه برضه هتسيبني كده في الدنيا دي يا ولدي الواحد يا ولدي؟ انت عارفه ان انا عندي اختين، واحده على وش جواز والتانيه صغيره، فلازم ان انا اروح، بس ربنا يكرمني. ادعي لي دعواتك بس. سهل لك طريقك يا ولدي، حطك في كل خطوه سلامه يا عادل يا ولدي. اخرش على امك بس، اهم حاجه تبقى راضيه عني. بس راضيه عليك يا ولدي طبعا. راضيه يا ولدي يا ولدي، انت سندي وظهري بعد ربنا يا ولدي. ادعي لي يما، ادعي لي وخلي طريق السلامه. طريق السلامة لك يا ولدي، طريق السلامة يا رب. تروح وترجع بالسلامة يا حبيبي، تروح وترجع بالسلامة يا ولدي. وينك يا ولدي؟ الغربة خدتك مني يا ولدي، سبت أمك وأخواتك للهانة يا ولدي. يا بنتي يا ضنايا يا حبيبي. الحقيقة يا أمه شكلهم جايبين لنا حد تاني. جايبين من دال ورايحين يا ولدي. الحقيقة يا أمه ده أخويا عادل. مين يا ولدي؟ أنا مين؟ وحشاني والله. عامله ايه يا بيت؟ يا ولدي عامله ايه؟ يا ولدي يا ولدي يا ولدي يا ولدي قاعده كده ليه؟ يا ولدي تعالى شوف اللي حصل هنا يا ولدي. حصل ايه يا امي؟ حصل ايه؟ انت رحت بعيد مني يا ولدي. حصل ايه؟ والارض راحت كله. ارض ايه اللي راح؟ دي انا قلت مش هبيع. يا كفره مش هبيع. انا اقول لك كلمه خلاص. اختك يا ولدي ماتت يا ولدي، قتلوها لي يا ولدي. اختي اختك يا ولدي ماتت. مين اللي قتلوها؟ ابوك يا ولدي. العمدة صح؟ ايوه يا ولدي. سيبنا يا ولدي للناس يا رب. يا ربنا انا هجيب لك حقها تالت ومتلت، والارض دي يا ولدي خاف عليك يا ولدي. والله العظيم هجيب لك حقها تالت ومتلت. الحمد لله على سلامتك. بدل ما هي مش ماتت، مش عاوزه اراضي. مش عاوزه حاجه يا ولدي، مفتري يا ولدي. البلد دي كلها اشتريها واخليك قاعده معززه مكرمه. عاوزك انت بس يا ولدي، عاوزك انت بس يا ولدي. دل على سلامتك يا ولدي، دل على سلامتك يا ولدي. بالله على سلامتك يا ولد.